عندي برشا ما لبستش الالوان، تو نحس في روحي درا كيفاش، مش فاهمتها البلازير. عندي برشا على الوان كيما هكا. حسيلو عملت مكياج خفيف، خدمته على nude. في نعمل هكا حاجة rosée، خدمته على nude، tellement نعشق nude، حتى لابسه في الالوان الزاهيه مكياجي في ال nude. كهو توا خارجه ن partager معكم باش نمشي. حبيت نمشي نطلع عليكم، نهار كامل presque في الدار. ريتوني هكا شوية شويه، طليت عليكم الصباح، نظمت الدار، ركحت هكا فطير خفلف عجة، وتوا باش نخرج. كهو هيا، ان شاء الله نهاركم زين. جيني وغازي، قلت له ما تعاونيش، خليني نطيب وحدي اليوم. نظف الحط وحدك. نظف الحط وحدي، ما باش نعمل. اول حاجة قليت الفلفل، بس خليني ما نعرفش انت تو. اسهل حاجة مقرونة بالحوت، الله خير عاد معناها. ولا لا فيها شيء. اول حاجه قليت قرين الفلفل، وتوا باش نبزيت مغرفه اللوح. لا، وحدك طيب. عندي مغرفه اخرى بحذاي برا، بسم الله. حاجة ما لازمش يزيد سخون اول حاجة كشف. هكا نقصه فيه على الاخر الغاز. فهمنا، مش باش تعطيني حتى remarque، كان ما تذوقوا بعد. والله خير ما تبعث لي على حق اخرى طماطم. لا مزكي شديتني، mais pas ce point. هكا تو نخلي الطمطومه تتقلى. عملت على غازي باش يقص الحوت، خاطر هو يعرف يقص منظم هكا. وطيب باش نفوقو. اي اني حطيت هذيك باش نحط في وسطها الحكه، فهمت؟ ثوم هكا غادي. هذه فصل الحوت دوجة دوجة راها تفوق، وراني قاعدة. هذوما الفازات اللي نفكرهم على ماما، راه دوجة نفكرها تفوق وتخليه هكا شوية، من بعد كي تطيب الصوص تحط الحوت مفوح هكا. نديسهم، ان شاء الله نطلع خط بالصحيح. ثوم، حنفكر ثوم، فلفل اكحل شويه، كمون وملح. فلفل اكحل ما حطيتش. بدلت الطنجرة، وليت نطيب فيه هدية، خاطر هذي بدلت الاخرى، خاطر الاخرى ما تحبش غاز عالي، تحب كان كي يبدا غاز يمشي عرفتو بشويه، sinon تولي تلصق. هذاك علاش بدلت. voilà توا خويتاتي طوفوا السريع باش نعملهم بالدنيا هكا، باش يدخل فيهم الفاح بالباهي. نسيت حاجة مهمة على الاخر اللي هي الفلفل الاحمر. والله كل واحد كيفاش طريقة التطيب نتاعو، تنجم برشا عباد تو تتفرج عليه تقول كيفاش فاش تعمل، وفما عباد تطيب هكا، ما نعرفش يعني ما مراها تعمل هكا، وديما الطفلة تطيبها ونفسها يقولوا على امها. ما نقول لك حاجة. قال. التطيب عمره ما كان فيه باس. كل واحد يطيب كيما يحب ولا؟ كيما قال غير. او شيف كامل يحكي معايا. حسيتك ما عندكش فيا ثقة في تطيب يا غازي، علاش شدت لي جنبي؟ خلاص يعني قاعد نونس فيك، قاعد بحذاك، كاني ال commis نتاعك اليوم. بالحق. هاك تمسخ مغرفة نغسلها لك. ربي تحب يبارك. نقرب لك حاجة نقرب لك. ربي يبارك لك. فايدة عطينا حاجة بنينة في الريحة. بالحق. والله. خويا نفس الشيء، نشجع على العجل عملتها الصباح، برافو برافو. قالوا لي هذيك ما تسماش عجة. انا ايش قلت لك من بكري؟ قلت لك هي كماكلة بنينة على الآخر. إيه. اما قلت لك ما تسميش عجة. مالا شنية؟ عجة مادام فيها عظم وفيها هريسة. عجة. عجة ونص. شنو زدتها فرماج ولات مش عجة؟ كيما كل لبلبي بالكروفيت، عجة بالفرماج احنا. والله كان راجلي ينقد فيها هكا مال العباد. نقبل يحبوك المشكل. نقبل النقد. هي بالحق تربحكم برشا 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 وقت. اني نستعملها في كل شيء. دفي به الماء، exemple ما نقعدش نستنى لين الماء نتاع السنطال المقارونه يسخن، نسخن ونصب طول هوني. نستعملو عليه، قسم بالله. شفتوا déjà هذايا سخون، صبيت باش نعاود نصب. حتى كيف نمرق المقارونه نمرقها بالماء السخون. ياسر محلاها، خديتها في الزايز والحقيقة في بلاصتها efficace مش normal. نحط لكم منين خديتها. فما plusieurs couleurs. وقت اللي جيت ناخذ الحقيقة حرت في الالوان، فما في ال blanc وفي بالي فما في ال noir. اني حبيتها هكا في ال blanc، ياسر مزيانه. حطيت لخوتي في تقلاب، تو باش نرمي المقرونه، نخرج هذوما. c'est bon، طابو المقرونه، بدات تغلي في زيتها. اموري مريقله يا جماعه. يقولوا لي زعما نقد روحي للاخر ولا غازي؟ والله لا عاوني في شيء، اموري مريقله. هو déjà توا عامل défi، قاعد يتستي فيا، قال لي est-ce que نعمل عليك ولا في التنظيف. احسن احساس كي طيب ويبدا ما عندكش معون، كل شيء مغسول، عرفتوا؟ كهو juste نكمل نسقي المقرونه والسلام. bien sûr كيف نقولوا مقرونة بالحوت نقولوا فل. نوريكم انتم normalement من الوجه تفهموا. شوفوا، c'est bon، قرب زيتها، نقص عليها شوية هكا. بعد لازمني نعمل تنظيفه للغاز من اعماق اعماقي. هذوما لحمتي تكملوا تقلاو، وهذوما اللي طابوا c'est bon خرجتهم باش ما يزيدوش يذوبوا. voilà، déjà قريب تطيب. normalement لحد الان مريقله. هذه مقارونتي حضرت. ال dressage ما نعرفش مريقل مش مريقل، ما عنديش فكره. توا الشيف باش يعطيني note على ال dressage وتعطيني note على ال goût. تصدق راهو غازي يقول مجاملات. والله dressage معناتها في الدار ماكش باش تعمل حاجة خير من هكا. باهي، هاي نبداو على بركة الله. اسمعني، راهو تحب عاطفة ولا حق؟ ليه، حق حق، العاطفة ما تمشيش معايا. الريحة في الحال. ليه، نحب بالحق. خلينا نذوق معاك، بسم الله. فين الصحة؟ قاعد في وجهي كانك من المنظور، بسم الله. ليه، بالرسمي. اقسم بالله روعه. انت واحدة طيب أول مرة؟ لا لا. بالحق نحكي. والله متاع واحدة صناف ومستانسه الطيب. فما حتى défaut؟ قص قص هناك. ما فما حتى défaut برجلة غادي نحكي. ثم défaut. اللي هو؟ بس حمدي صغير، لازمني اكثر من هكا. الله غالب، عملت طرف. في بالي انت قلت لي juste باش ندوق شويه، مش باش نتعشى برشا، نعمل في ريجي. والله العظيم اني مصدوم والله. بالحق. اليوم عملت حاجتين مش normal خاطر. فرحان ولا مش فرحان؟ تنيت على كرشك تو. عليه بالله، علاش مش من الاول الزح؟ والله يعني قاعدة نتعلم معاك. صار تتعلم وهكا ملا كي تستصيب. اي، فما وحيد قالوا لي غازي اكيد يعلم فيك في الكواليس يوريك. لا والله العظيم لا دخلت فيها في حتى حاجه. هاك احلف لكم والله العظيم. كهو هذا عشاء لليوم يا جماعه. اقسم بالله. اسمع، ظهري باش نولي نبارتاجي معكم les recettes باش نوصل لل level قوي اخر راني يا معلم. ظهري كيما تصوروا لهم skin care وشو تسميه الصباع باش تصور لهم. ختامها مسك. باش ننظف الغاز، خليه هكا شوية يترنخ، بعد ندور عليه.